السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناة دوجا وديع مع فيديو جديد، فيديو ديال نهار اليوم اللي غادي نحضر معكم الكريب بمذاق الشوكولا والبنان. كيجي يا سلام، كيجي ما تشبعوش منه. هاكا نحضروه في رمضان. وغادي نحضرو معكم بطريقة اللي هي ساهله. بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة ديال التحضير ديالو مع واحد الكريب اللي تيجي يا سلام، تيجي رقيق وتيجي بنين لذيذ بزاف. نوريكم الطريقة باش يجيكم بنين. واحد la sauce اللي تجي يا سلام، ما نعاودش لكم عليها. كنحضروها حتى هي غير في المنزل اللي كنديروا هاد الشيء، يعني هاد les crêpes الحلو بزاف تيبغيو الدراري وتيبغي كلشي تيبغيه في الحقيقه، لا الصغار ولا الكبار. غادي نبداو على بركة الله. عندي هنايا غادي ناخذ الخلاط الكهربائي، غادي نضيف ليه واحد جوج بيضات، غادي نضيف هنايا واحد نص لتر ديال الحليب، نصف لتر من الحليب يكون بارد من طبيعة الحال. عندي جوج معالق كبار من السكر سنيده. اللي تيبغي الحلاوة تكون زايدة يزيد شوية السكر، ولكن جوج تيجيو هما هذوك. واحد القبيصه ديال الملحه، sachet ديال السكر vanillé. عندي هنا جوج ساشيات من البودره ديال الكاكاو، ولا عندكم ديال العبار ديروا جوج معالق كبار ديال البودره ديال الكاكاو، ومن الاحسن تكون نوعية جيدة. هادو ديال الساشيه كيجوني انا حسن تكون نوعية جيدة، لهذا كنستعمل بزاف الساشيات. من بعد ما كملت غادي نطحنهم واحد الطحنه، طحنتهم هنايا مزيان. شوفوا حتى عطات لك شكوشه من الفوق. غادي نجيب واحد الزلافه ديال الدقيق ال force وغادي نضيفها بعبر جوج كيسان ديال العنبه، وغادي نعاود نطحنهم مزيان. غادي نسد عليهم ونطحنهم هنايا. صافي، من بعد ما خلطت كلشي، الدقيق مع يعني الحليب مع البيض مع المهم المقادير كلها. صافي، شوفوا القوام كي تيجي، تنوريكم القوام ما يجيش قاصح بزاف. غادي نعاود نردو في واحد الاناء اخر هنا باش نخليه يرتاح. غادي نضيف هنا واحد جوج معالق كبار من الزيت، زيت المائدة، وجوج معالق كبار ديال الزبدة اللي طيبتها حتى ولات noisette. هنا راه درتها سخونة داكشي باش تتبان لكم كتكشكش، كي سخنتها ما خليتهاش حتى بردات، معليش. المهم هنا خليتها ولات noisette الزبدة، ومن الاحسن تكون نوعية جيدة. عندي هنا نصف كاس كنزيدوه في الاخر ديال الماء طيب، نصف كاس ديال الماء يكون غليان. صافي كنزيدوه هنايا. شوفوا الخليط راه ما قاصحش، من الاحسن يكون هكا، يعني الا تبعتوا المقادير اللي عطيتكم راه غادي يجيكم هو هذاك. صافي غادي نغطي عليه ونخليه هنا واحد نصف ساعة. عندي ليه واحد الطبيصل ونخليه يرتاح هنايا حتى يرتاح مزيان. كيف ما ارتاح كيعطي نتيجة. صافي هنا خليته ارتاح، درت المقله تسخن. غادي نبدا هنا كنطيب الكريب ديالي. من بعد ما درت المقله اللي ما كتلصقش، هذيك الزبدة noisette اللي بقات ليا، شوفوا تيبان لكم اللون ديالها ذهبي، هذه زبدة beurre noisette اللي طيبتها تحيد من هذاك الحليب ديالها الزبدة، تكون نوعية جيدة. صافي وكنبدا ندهن بها وهي دايبه، وكنبدا تنضيف الخليط ديالي. من الاحسن ما يكونش كثير، الا جاكم هكا كثير حاولوا تهزوا المقله وتخووا بهذه الطريقة ديال ما تشدش اللقطة مزيان. المهم نقصوا منه، الا جاكم الخليط كثير هزوا المقله وخووا شوية باش ما تجيكمش غليظة. من الاحسن الكريب يكون رقيق. شوفوا الا بداو كيعطيو هاد الفقاعات، صافي راه بدا هنا كيوجد. صافي راه تقريبا غنقلبها. كنحل هذوك الجوانب كما شفتوا بشي ملعقة خشبيه اولا ملعقة اللي ما كتجرحش لينا المقله. صافي كنطيبها من الجهة التحتانيه والجهة الفوقانيه، ونحاولوا ما نقلبوهاش حتى توقف مزيان، لان الا جينا نقلبوها وهي باقا ما طابتش من التحت راه غادي تشرق لينا. صافي نعاودو تاني. غادي نعاود معكم واحدة اخرى. تندهن بالزبده وغادي نضيف هنايا الخليط ديالي ديال الكريب وكنديه ونجيبو مزيان. هي تيبانوا لي الفقاعات بداو، تنبدا كنحل الجوانب بهذه الطريقة باش نقدر نقلبها. دائما كنحل هاد البلايص اللي تيبانوا لك هما الاولين نشفوا. صافي غادي نبدا نهز بهذه الطريقة ونقلب. صافي تنكمل الكمية اللي عندي وغادي نحطهم يبردوا. غادي ندوزو هنا لل sauce chocolat اللي وريتكم. عندي نص كاس الزيت ديال المائدة، نص كاس الحليب، ونص كاس ديال الماء عادي من الروبيني، ونص كاس ديال بودره ديال الكاكاو، جوج ساشيات كافيين. غادي نضيف كلشي في الخلاط الكهربائي. دفعه واحده. غادي نخلطهم وغادي نطحنهم مزيان. انا بعد ما طحنتهم، شوفوا معايا، تعطوا هذا القوام. غادي نوضعهم في واحد الكاسرونه، غادي نوضعهم فوق البوطه حتى يغلاو، تيجيبوا الغليه. هنا يلا وضعتهم، راه باقي ما غلاش. هنا بدا تيغلى، ها تيبان لينا واحد شوية بدات كيغلى هاد la sauce. صافي، غادي نضيف واحد المعلقة ديال الشوكولاط. عندي انا الشوكولاط ديال العلب ديال الدهن اللي كندهنو به، صافي هو اللي كنزيد واحد المعلقة كبيرة وكنبقى ندوب فيها حتى تذوب وتنطفي عليه. هنا طفيت عليه وحيدو. شوفوا معايا، غنوريكم الكريب كي تيجي. يا سلام، تيجي شهوة منه تيجي. شوفوا كي تيجي، يا سلام. تنخليوه حتى تيبرد بعاد نخدمو به، ما نخدموش به هو سخون. صافي، غادي نحيدو بما نبدا نخدم به. هنايا من بعد ما حولته لواحد الزلافه وخليته حتى برد مزيان. الا شفتوه تعطل بقى جاري، ديروه في الثلاجة يوقف شوية باش يقصح. صافي، غادي نجيب الكريب وغادي نسرح الكريب هكا. غادي نبدا ندير هاد ال sauce chocolat، تجي بنينه بزاف، تجي شاربه ديك la sauce ديالها. الكريبه تجي شاربه la sauce. صافي، هنا يمكن لكم تزينوا باللي عندكم، يا fraise يا banane يا تفاح، يا اللي عندكم زينوا به. وصافي، انا عندي ال banane، يعني الدراري تيبغيو ال banane مع الكريب، صوبت لهم هاد. المهم تيبقى الاختيار من ناحية الفواكه، تيبقى لكم الاختيار. غادي نسقي، غادي ندير واحد الخطيطتين نفس الصوص اللي عندي، يعني ما تنكلفش على راسي. la sauce اللي عندي كنهز المعلقة وكنتي وكنجيب. شوفوا معايا، حطيت ال banane دوائر ودوزت واحد الخطيطات وصافي، وحنا قدينا الغرض. المهم انا كنبسط معكم، كندير معكم شي حاجة اللي هي بسيطة وسهلة بلا ما نكلفوا على راسنا. يعني هادشي راه تيكون في كل بيت تقريبا، يعني ما كاينش البيض بزاف، la sauce chocolatée سهلة ما صعيباش. صافي، غادي نستمر تنكمل les crêpes اللي عندي كاملين، كنعمرهم كما شفتوا، راه الفيديو شارح نفسه. صافي، وكنزوق وكنحط la sauce. راها وقفت ولات شهوة منها. كيمكن لك تخدمي بها اللي بغيتي، les cakes ولا اي dessert عندك تخدموه بهاد sauce chocolat، تجي يا سلام، تجي شهوة منها. صافي، غادي نستمر تنكمل الكمية اللي عندي. من بعد ما سمحوا لي البنات، هاد اللقطة بقات لي حتى الاخر، ما رديت لهاش البال. المهم هنا من بعد ما غليت هذيك la sauce chocolat، كنوضعها في واحد الزلافه وتنخليها حتى تتبرد ويرحيد من هذاك السخونيه كثيرة، ونوضعها في الثلاجة باش توقف وتولي لينا صوص، يعني نقدروا نخدموا بها، تكون شوية شاده راسها. غادي نغطيها ونخليها، والنتيجة ديال les crêpes هي هذه. فاش تنساليو يعني تيجيو واعرين. نتمنىكم ان شاء الله الى عجبكم ما تنسونيش من التعاليق وال partage، مرحبا بالصحاب باش تعم الفائده، والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وبالصحه والراحه.